كثير كثير. وانا اليوم بصور بلا ليلو خي خي راحة نفسية، بلا نق وبلا عذاب وبلا وجع راس، اللي هو انا اللي بنقع كل فيديو. عم بمزح، اشتقت لك كثير. فهي مثلا عم تصور فيديو ثاني surprise، ما رح احكي شو هو، ورح تقول اسم ال label، رح نسحب ونقول اسم ال label. اللي ما بيعرف شو عم بحكي، عم بحكي انه كنا محضرين ل gift اللي هي اصلا منزلينها، فوتوا شوفوها. الفيديو اليوم شو هيدا؟ انا شي الفيديو اليوم ماشي شي كتير كتير عادي، روتين نص النهار، لانه مش قادرة اكمل كل النهار لانه عندي شغل. خبرتكم عن شو بعمل شو بشتغل، كنت قلت لكم بروح على جيم، غيرت رأيي، أنا أصلا كتير طايفة وعم بسكروا هني على 7، وهلا الساعة 5 وشي صارت ورجعت، فبدي آكل. رجعت للجيم لبكرة، أصلا رجعت تمرنت بالبيت. Guys نحن بنحبكم كتير، فوتوا دعمونا واشتركوا subscribe، ما رح تخسروا شي. و طيب كملوا للآخر، بحبكم. هلا رح بلش نهاري. أنا بالعادة بس فيق يعني ما بغسل وجهي، بس إنه هلا نومي سوي، فبغسل وجهي بصابون بلدي. لازم أبد شعراتي طبعا. Okay ليكوا كيف بيعملوا. هاي خدهم حطهم على كل وجهي. تحت عيوني أساسا تعبان. Okay هلا شوي على رقبتي حاعمل مساج. Okay مساج سريع، اتركهم شي ربع ساعة كنت روقت. يا بروح اعمل تربيقة. اضطريت اربط شعراتي لانه حاطة aloe vera. So هلا بدنا نتروق. هلا تقريبا شي الساعة 9 هيك شي ساعة. انا من الاشخاص اللي بيوعوا بكير، حسب اذا نايمة بكير بوعى بكير، اذا نايمة مأخرة بسحب معي ل 12. هلا هون عملت حليب، بدي اكل oat شوفان وحط على وجهها موز، بحس هذه بتعطي energy ما بتجوع. اوف بس انا اليوم هو روتين سريع، بدي اخذكم معي على الجيم، بس بدي احكي كمان على موضوع شوي زعجني. اكيد انه انا ما بدي احكي مع حدا، بس in my opinion انه هذا الشيء كان شوي غلط. فهلا بتشوفوا عن شو بحكي، بس مش هيدا اساس الفيديو تبعولي، انه انا ما خصني، بس هو اراء. I'm super hungry صراحة. امبارح ما تعشيت بالليل فبوعى جوعانة كتير. ترارارم. Listen guys، أنا ماني شاطرة أبدا بالأكل ولا بعرف أعمل شي، ما تضحكوا يعني، بس at least عم بحاول. أكيد بدي آكل يعني بالنهاية. هلا أنا إذا بيجي بيقطع علي نهار نهارين ما آكل أحسن، بس ما تعملوها، مش منيحة للصحة. رح آكل سكر برجع. هون نسيت، هلا ignored هال picture ما هلا هون نسيت لكم انا بحط timing شي 10 دقايق او اكتر شوي حسب شو عم باكل، لحتى امضغ الاكل بطيء بطيء، يعني بحط timing بس ترن خلص، انه بعد 1 2 3 4 انه انا عم باكل كل لقمة، الا اذا كنت كتير جوعانة، بس هذا الشي كتير غلط لانه المعدة ما بتهضم بسرعة، فما بحب كتير انصح. فيلا اصلا صارت شوي نصها. وهلا اجينا لأصعب مرحلة، كل البنات بتكرهها وانا عندي كتير رجالة ليكو ترررم كتار، بجليهم ما بجليهم بجليهم ما بجليهم، بلا ما اجليهم خليهم غير نهار ما الي جلادة. فيا لا صار لازم اغسل وجهي، بس بتعرفوا شو غلطت؟ انه اكلت بس قبل ما كنت فاركة اسناني، فتجاهلوا الموضوع. هلا رح افرك اسناني، it's okay. خرف معلي. لا هلا انا بس اوعى عن جد الصبح ما بغسل وجهي، بس بفرك اسناني، شيء اساسي فرك اسنان عندي. سيروم لوجهي. okay okay. فيكم تعملوا مساج، فيكم تعملوا اللي بدكم اياه، بس انه please guys عن جد اهتموا بوجهكم. هلا انا كنت قايله لكم بدي احكي بموضوع بس غيرت رايي، لانه مش حابة افتح على حالي حرب، وبالنهاية رح نختلف بوجهات النظر. اكيد ما رح تعرفوا شو عم بحكي، بس انه خلص خليني ساكتة، ازبط شيء، مش موضوع شخصي، موضوع حدا YouTuber. فبتمنى ما احكي لانه حدا بيعرف ظروف الثاني. وهلا crème de jour، دعمونا ساعدونا. هلا كريم، هلا تحت عيون ما بدي كتر. okay بهالقصة أنا تحت عيوني تعبان يمكن من كتر السهر. عم بجرب إني نام الساعة 10 11، هني أول 3 أيام كانوا شوي صعبين بس بعدين تأقلمت، أحلى لصحتي يعني. فهلا بدي أروح شوي منتج، بعدين أصور تيك توك، بعدين ألبس وأروح على الجيم. رح أصور لكم إنه شلون بحط make up، هيك make up خفيف ما كثير بكتر، إنه الجيم بالنهاية مش ظاهرة بدي أعرق أو هيك يعني، مش حرزانة. بس إنه هولي أساسيات، هولي كل يوم بعملهم أنا. وفي كمان كريم بالليل بحطهم، ما بحط سيروم، برجع بحط غير شي، وبحط crème de nuit قبل ما انام، وأكيد تحت عيوني بحط كتير ماسكات على فكرة أنا. يا ما تنسوا تعملوا like subscribe. اليوم مش بالفيديو بس اليوم رح تصوركم شي جديد. وهلا هون أنا اشتغلت شوي مونتاج، وهلا بكمل بالليل، فخلينا نكمل make up. يلا enjoy. وهلا بدي احط sun block. okay بجرب سرع قد ما في تما زهقكم. هلا بدي احط primer عشان يفتح. ما تكتر، استنى يعني هيك بس انا مني professional ولا شيء. okay هلا عم استعمل هذا ال foundation، حبيته بزواتي حوله. okay عم استعمل هذا ال foundation اسمه Magic Makeup، بس حبيته الصراحة. هيك كيف بيجي كانه ابيض، عجبني واحد كلهم مع بعض عشان ما ننزل على. okay ما كثير بحب كثير من هيك رح على رايحين يعني، بس انه هلا ايام بروح بلا شيء، شو هلا ايام بروح بلا بحط حتى شيء، بس انه بصور تيك توك اخبار، بس انه بطلع كثير مني صفرة عم بوفى يعني. نسيت اكون عملت shower، هو اكبر غلط انه حتى كل الكلمات عملت shower، بس متأكد سوي اصلا هاي بلا غلط. okay بيكون احنا حاطين شيء يعني قوي. هلا انا بستعمل ال foundation كثير بحب كرش party كرش ظهر كرش كذا، هلا انه جنبي هلا بستعمل تحت عيوني. okay فحواجبي هلا كلنا بنعرف الحواجب صاروا دارجين طلوع، بس انا ما كتير بحبذ هيدي، ما بحبها. بلا اشخاص بحط هون هيدي العين قصدك كمان ما بعرف ليه. okay okay ان شاء الله العين بتزبط. هاي العين ما عندي فكرة ليش هي بتزبط، هاي ما بعرف صراحة. انا بحط music بس ما بدي copyright على الفيديو. انا مع الاشخاص بس يجوا بحطوا music، بس ما بحطوا music، بس ما بحطوا music. okay بفتكر هي زبطت هاي. هلا glow رح تشتغل كثير ليها نص ماسك. هلا بعرف كمان ناس بيقولوا شايفة شو كبار، انا بحبهم هيك. كل واحد حر، ليه بتنتقدوا ليه؟ بالنهاية نحن مش عايشين كرمال حدا، عايشين كرمال حالنا. أنا الصراحة بحب حالي ولازم نتعلم إنه نحب حالنا. أنا على طول بقلها لأختي ولخيي حبوا حالكم. هلا خيي على طول بيعطينا good vibes، يعني لازم تشوفوا الحياة حلوة لتحصلوا على أمور حلوة. الحمد لله عندي أصحاب كتير منيح، ما ببدلهم بشي. أصحاب العمر اسمهم. هن منن كتار، يعني أنا أصحابي معديتهم نقيتهم على عدد أصابع إيدي، منن كتار، ما بحب الكتير، بس بحب إنه يكون عندي محبين كتار. ما بحب أذي حدا، إذا حدا أذيته بلا ما أحس عن جد بتضايق. وهيك خلصت أصلا make up بسوي هلا تيك توك. وهون صورت تيك توك، فوتوا اعملوا لنا follow، وعملوا لنا follow انستا و add فيسبوك، وعملوا لنا هون على ال channel subscribe، comment، like، it's for free guys. هون الصراحة كنت عم بعاني، كنت عم توفى صراحة. وهيك رح اختم هيدي ال picture. ان شاء الله تكونوا انبسطتوا واستمتعتوا بالفيديو خفيف. ليلو عم بتحضر لفيديو جديد، انطرونا ب next video. ما رح احرق لكم شو هي شو عم بتحضر. ف guys نحن كتير بنحبكم، وتشاو تشاو، انطرونا بفيديو جديد.